عندك وجع السنان وما مشيتيش عند الطبيب، انا الحل السريع ديالك، كنخدر العصب ونقتل البكتيريا اللي دايرة الفوضى. انا القرنفل، انا ماشي غير عطريه في المطبخ، انا قوة مخبيه داخل جسمك، كنحارب الميكروبات وكنوقف ضد اي خطر. غير قرب واسمع شنو نقدر ندير لك. كنعاون الجسم يزيد الكويرات البيضاء وكنصيد اي ميكروب بحال القناص قبل ما يدير شي ضرر فيك. انا الحارس ديالك من الداخل. كنوقف بين الكبد والسموم، كنحميه بقوة مضادات الاكسدة ديالي، كنعاون الخلايا ديالو يتجددوا ونبعد عليه التلف والخطر. كننظم الهضم ديالك، كنحبس النفخ وكنريح بطنك، حتى القرحه وجرة المعدة كيديروا لي حساب، كنخلي المعدة هانيه وطبيعيه. ولكن رد بالك مني مزيان، الا كثرتي ولا شربتي الزيت ديالي خام نقدر نضر المعدة ديالك. استعملني بعقل ونبقى مفيد ليك.